ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهاره بالذل والمحن. بعيد وزاد لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلامها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تمعديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيام بلا نادم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة باقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندوبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. كأنني بين كل الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني. وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني. وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني. واشتد نزعي وصار الموت يجذبها، من كل عرق بلا رفق ولا هاوني. واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني. وغمضوني وراح الكل وانصرفوا، بعد الإياس وجد في شرى الكفن. وقام من كان حب الناس في عاجل نحو المغسل يأتيني يغسلني. وقال يا قوم نبغي غاسلا حاذقا، حرا أريبا لبيبا عارفا فاطني. فجاءني رجل منهم فجرادني من الثياب وأعراني وأفرادني. وأودعوني على الألواح منطارحا، وصار فوقي خرير الماء ينظفني. وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن. وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زادي حنوطي حين حناطني. وأخرجوني من الدنيا فوأسفا على رحيل بلا زاد يبلغني. وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلف من يشيعني. وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام، فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود، لعل الله يرحمني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود، لعل الله يرحمني.